بغيتي اختي تهني لي من الشيب، تهني من مشكل تساقط الشعر من الفراغات الاماميه، شعرك خواليك ولا عندك فيه شيب بزاف، جربتي بزاف ديال الصباغات لكن خرجوا لك على شعرك، جربتي بزاف ديال الوصفات لكن دون نتيجه. اليوم جبت لك وصفه مجربه 100% كتعطي نتائج رائعه في تغطيه الشيب. ولا شعره بيضه تلقيها في شعرك، تحلفي على شي زغبه تلقيها بيضه في شعرك ما تلقيهاش. بهذه الوصفه اللي غادي نشارك معك اليوم، وصفه كتعطي نتيجه من اول استعمال، كتغطي الشيب، كتقوي الشعر، تطول الخلفه يعني الاماميه، كتقوي الشعر، تتغلظ لك الزغبه، الشعر تيولي قوي. يعني كتعطي الكثافه للشعر، من اقوى الوصفات اللي نقول لكم تتغطي الشيب 100% وكتعمل على تقويه البصيلات ديال الشعر. وصفه مجربه 100% ووصفه طبيعيه 100%. غادي ندوزو دابا تشوفوا معايا الوصفه. بالنسبه اللي تيعانيو من مشكل الشيب يجربوا هذه الوصفه هذه، غترحموا لي عليها الوالدين. وصفه كيف ما قلت لكم راه مجربه، كنشارك معكم الحاجه اللي مجربه واللي كتعطي نتيجه. لا عندكم الشيب في شعركم ديروا ورقه وستيلو ويلا نبداو تشوفوا معايا المكونات وفي نفس الوقت طريقه التحضير. غير ركزوا معايا حتى الاخر الفيديو باش تشوفوا معايا يعني كيفاش غتستعملوا الوصفه، لان الطريقه راه مهمه كيف ما كتعرفوا. مهم عندنا اول مكون هو السالميه اولا المريميه. السالميه اولا المريميه انا غنستعملها هنا يابسه، كتباع عند العطار. كل شيء هذا الشيء راه اللي غنشارك معكم هاد الاعشاب غتلقاوهم عند العطار باستثناء بعض المكونات راه غيكونوا عندكم في الدار. المهم عندنا السالميه اولا المريميه، فهي تغطي الشيب، يعني كتعطي اللون الاسود للشيب، مضمونه 100%. عندي ثاني مكون هو الشاي كما كتشوفوا معايا، الحبوب ديال اتاي. فهادو خلاص يعني راه اتاي راه كاين في جميع البيوت. مهم كنستعملوا منه ملعقه كبيره. بالنسبه للسالميه كتستعملوا منها واحد القبيطه صغيره ديال السالميه. المهم الا استعملتوها يابسه ممكن دير واحد الكميه هكا مهمه. المهم بالنسبه للحبوب ديال اتاي حتى هما راه تيعطيو داك اللون الاحمر الغامق في هذه الوصفه هذه، ولكن الوصفه كلها راه تعطي اللون الاسود للشعر او البني الغامق للشعر. عندي هنايا ثالث مكون هو السواك او القشور ديال الكركاع. كلشي كيعرف السواك اللي كنستعملوه الاسنان، يعني هذا السواك راه شي حاجه اللي تقليديه كانوا كيستعملوها يعني الجدات ديالنا والامهات ديالنا. مهم غنستعملوا منه هذا المقدار هذا كما كتشوفوا معايا، ممكن ديروا منه واحد شويه. بالنسبه للسواك راه كيف ما كتعرفوا راه كيطلق داك اللون اللي احمر يعني مجهد فونسي. كلشي تيعرف السواك راه كيعطي واحد اللون صراحه غزال، خصوصا ملي كنحكوا به يعني الاسنان ديالنا، فهو كيطلق داك اللون في اللثه واللون ديالو راه مجهد، خصوصا ملي تيبقى يعني بحال غدالي عاد باش كتشوفوا داك اللون تفونسا اكثر، فهو كيعطي داك اللون الغامق كيف ما قلت لكم. عندي هنايا القرنفل غنستعملوا ملعقه كبيره. القرنفل او عود النوار او عود المسمار كل بلد باش كيسميوه. القرنفل حتى هو كيف ما كتعرفوا موجود عند العطار، من المكونات اللي كانت كتستعمل ومازال يعني يعني كانوا كيستعملوا يعني الامهات ديالنا للشعر ديالهم. والقرنفل راه زوين بزاف للشعر، كيطول الشعر حتى هو زوين، وحتى هو تيعطي داك اللون كيف ما كتعرفوا اللون كيعطي اللون للشعر. المهم عندي هنايا في هذه القريعه البنات الاوراق ديال السدر مطحون، اوراق السدر مطحونه يابس، كتكون يابسه اوراق السدر وكنطحنوها. المهم انا شاريه هنا مطحون كيف ما كتشوفوا معايا. ما عنديش وريقات داكشي علاش غنستعملوا مطحون، كتستعملوا منه ملعقه كبيره. المهم كديروا بالنسبه للمكونات راه كديروا على حسب طول والكثافه ديال الشعر ديالكم. الا شعرك طويل وفيه الشيب بزاف راه كل مكون كطري منه شويه هكا باش يعطيك داك اللون الغامق. المهم بالنسبه لاوراق السدر مطحون تنديروا ملعقه كبيره كيف ما شفتوا معايا. المكونات كلهم ساهلين و راه الاغلبيه ديالهم راه كاينين غير في الدار ديالكم. عندي هنايا الزعتر مزيان بزاف الناس اللي كيعانيو من مشكل الحساسيه في الفروه ديال الراس، يعني عندهم حساسيه في الفروه ديال الراس ديالهم. مزيان تيهدئ الحكه، مزيان للشعر، تيوقف تساقط الشعر، تيطول الشعر. يعني هاد الوصفه ماشي غير غادي تنفعكم لمشكل الشيب، وانما غادي تعالج لكم شعركم الا كان مضرر بزاف اولا خفيف اولا ما كيطوالش لكم.
غادي تقوي لكم الزغبه وتقوي لكم البصيلات ديال الشعر. هنا بالنسبه للزعتر غنستعملوا منه حتى واحد الملعقه كبيره كيف ما شفتوا معايا. صافي هادو هما المكونات كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو. دابا هاد المكونات كاملين غادي نضيفوا عليهم الماء وغادي نطبخوهم، يعني غنوضعوهم على نار تكون متوسطه وكنخليهم كيطبخوا مزيان حتى تيولي اللون ديالهم واحد اللون اللي غامق. كيف ما كتعرفوا ان هاد المكونات كيطلقوا اللون ديالهم، المهم كيطلقوا دوك الفوائد ديالهم. من بعد غادي نرجع معكم، ولكن قبل غادي نضيفوا هاد النص ديال الحامضه بالقشور ديالو. النص غادي نقطعوه بهذا الشكل هذا بالقشر ديالو، وغنوضعوا هاد المكونات على النار. كيف ما قلت لكم كتخليهم تيغليو مزيان. المهم انا غادي نوضعهم على النار نخليهم تيغليو مزيان. المهم بالنسبه للناس الجداد اللي اول مره تيكتشفوا القناه نقول لكم مرحبا والف مرحبا. اذا عجبكم المحتوى اللي كنقدم ما تنساوش الانضمام للعائله ديالنا، وما تنساوش كذلك انكم تفعلوا زر الجرس هكا باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد. ما تنساوليش من اللايكات ديالكم من التشجيعات ديالكم، وخليوا لي الا عندكم شي سؤال شي استفسار على شي وصفه او لا بغيتوا شي وصفه خليوها لي، يعني كتبوا لي الوصفه اللي بغيتوا في التعليقات ان شاء الله نشاركها معكم. اي وصفه يعني محتاجينها خليوها لي في التعليقات باش نشارك معكم الوصفات اللي نتوما كتبغيو. فانا كنحتاج الاراء ديالكم اي حاجه يعني بغيتوا نشاركها معكم يعني على الراس والعين. المهم من بعد ما طبخوا لي دوك المكونات شوفوا اللون ديال الماء كيفاش ولا اللون تيتغير. دابا خلاص صافي طلقوا دوك الفوائد ديالهم. غادي ناخذ واحد الكاس وغادي نصفيو هاد المكونات هادو، ناخذ غير الماء ديالهم عند واحد الصفايه وغنصفيوهم بهذا الشكل هذا. صافي من بعد غادي نمروا باش تشوفوا معايا كيفاش غادي نحضروا الوصفه وكيفاش غادي تستعملوها. هنا انا عندي هنا الحنه ديال الورق مطحونه على اليد، هي اللي غتستعملوها. ما تستعملوش الحنه ديال الباكيه، استعملوا الحنه اللي تكونوا شريتوها ورق ونقيتوها وطحنتوها، هي اللي غادي تستعملوا في هذه الوصفه هذه ديال الشعر. هنا ممكن تضيفوا اوراق السدر مطحون لهذا الحنه، ماشي مشكل الا بغيتوا تضيفوا اوراق السدر. المهم انا غنستعمل هنا غير الحنه كيف ما شفتوا معايا. بالنسبه للكميه كديروا على حسب الطول والكثافه ديال الشعر ديالكم، الكميه على حسب اللي بغيتوا نتوما. دابا كنبقاو نخلطوا كنضيفوا شويه بشويه حنا كنخلطوا. تكون الوصفه شويه ماشي ثقيله وانما تكون ميله ثقيله، يعني ما تكونش خفيفه باش تبت لكم على الشعر ديالكم. ممكن غتشوفوا معايا في الفيديو. صافي دابا غادي نبقى نخلط نحرك مزيان حتى الحنه ما تبقاش هكا مجموعه، يعني ما تبقاش مكوره، تطلق مزيان مع في هذا الخليط هذا. المهم تطلق مزيان، نخلط مزيان كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو. من بعد ما غادي نخلطوا الحنه غادي ناخذوا خل التفاح. خل التفاح الدور ديالو في هذه الوصفه هو انه كيثبت لينا اللون على الشعر. يعني شحال من مره يعني كتلاحظوا بان الا استعملتوا شي وصفه طبيعيه للشعر ديالكم ملي كتستعملوها داك اللون تيبقى ينزل لكم من شعركم، ولو الشعر كتغسلوه مزيان الا عاودتوا غسلتوه راه داك اللون كيبقى كينزل لكم بزاف. فحاولوا انكم تستعملوا الخل ديال التفاح لانه كيثبت اللون على الشعر، يعني ما الشعر ما تيفقدش اللون ديالو بسرعه، يعني كيثبت لينا اللون على الشعر. انا غنستعمل خل التفاح، من احسن تستعملوا خل التفاح لانه مزيان. غادي نديروا منه واحد الملعقه صغيره بهذا الشكل هذا. الا درتوا كميه يعني اكثر، واحد زلافه كبيره بحال هكا ديال هذا الخليط، ديروا ملعقه كبيره ديال الخل. صافي وخلطوا مزيان الوصفه تيولي واحد القوام اللي مخلط مزيان وفي نفس الوقت يعني متماسك باش يثبت لكم الخليط على شعركم، يعني ما ينزلش لكم على العنق. صافي هذه هي الوصفه ديالنا كما كتشوفوا معايا، ساهله، مكونات ساهلين. غتشدوا داكشي ديروه في الكاسرون تخليوه كيطبخ، تخلطوه مع الحنه. او لا الا ما كنتوش كتبغيو الحنه يعني الشعر كتنشف لكم شعركم ولا شي حاجه، ممكن ديروا اوراق السدر مطحون تعوضوه بالحنه، يعني تعوضوه هو عوض ما ديروا الحنه الا ما كنتوش كتبغيو الحنه. بالنسبه اللي الحنه كتنشف ليها شعرها، ضيفي اختي واحد المعلقه ديال زيت الزيتون، ولا ضيفي زيت جوز الهند او لا اي زيت عندك. فالزيت كيخلي ان الشعر ما
هي فعلا الحنه كتنشف شويه الشعر، ولكن راه مزيانه، كتقوي الشعر، مزيانه للزغبه، مزيانه بزاف للشعر كيف ما كتعرفوا. المهم هذه هي الوصفه ديالنا كيف ما قلت لكم. غادي تطبقوها على الشعر ديالكم من اللي غاسين حتى الاطراف، وحتى يعني الفروه ديال الراس كديروا الحنه مزيان، تشقوا بها شعركم لان زوينه. هذه الوصفه فيها مكونات اللي كتعمل على تطويل الشعر كيف ما قلت لكم، وكتعالج لنا تساقط الشعر وكتقوي البصيلات. كتخليو هذه الوصفه على الاقل 6 ساعات، يعني كتخليوها 6 سوايع، ديروها الصباح وغسلوها حتى العشيه هكا باش تعطيكم نتيجه. لان الوصفه الطبيعيه ماشي بحال الصباغات الكيماويه، لان هذه كتعطي اللون في نص ساعه ولا 45 دقيقه كتعطي اللون. اما الوصفه الطبيعيه كتحتاج شويه الوقت، غديروها وغتخليوها كما قلت لكم من الصباح حتى العشيه على الاقل 6 ساعات. وغتغسلوا الشعر ديالكم من اول استعمال راه كتبان النتيجه، ولكن ديروها 3 المرات في السيمانه. الاسبوع الاول من غديري 3 المرات راه شعرك غادي يولي اللون ديالو غامق، غيتغطى لك الشيب نهائيا ما كيبقاش، وكتبقاي تعاودي غير لي غاسين من بعد. هذه الوصفه ديالنا، نتمنى ان شاء الله تكون نالت الاعجاب ديالكم. الا جربتوها ما تنسوش تخليو لي الاراء ديالكم في التعليقات كيف جاتكم الوصفه، وشاركوها مع العائله والاحباب، واي وحده عندها الشيب كتعاني منه شاركوا معها هذه الوصفه. ولحنا نكون وصلت نهايه الفيديو، كنقول لكم شكرا على المتابعه وفي امان الله.